شفتي منظر عبري تصوير الفلاش، خلت اللي تابع المنظر يطيش. شفتي منظر عبري تصوير الفلاش، خلت اللي تابع المنظر يطيش. كل من شافه حصل فيه اندهاش، هكذا الداعي يجي ولا بلاش. يا جبل ما حركك صوت الوشيش، هكذا الداعي يجي ولا